السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هركب فلانسر بومة بازوكا جبال 1000 اللي بدأت تختفي من السوق أهو. بازوكا جبال 1000 هتركب فلانسر بومة مع جي ام 300 واط بلاك فاليوم. اللي أنا كنت ماسكها دلوقتي دي وصلة الكهرباء سلك حجازي، قلنا بنجيب 7 متر، وده الارسي ادريان، ده انضف ارسي في السوق، ارسي ادريان اهو. طلعنا الشاشة بنركب على وصلة ارسي موجب ووصلة الصب عشان يبقى فيه تحكم صب تعلي توطي منه صباية، لان بيبقى فيه وصلة صب واحدة بس في كيسة الاندرويد. وده الوصلة اهي كملت، وصلة ارسي ووصلة الكهرباء، وادي البلاك فاليوم. نطلع مع بعضنا الجهاز 300 واط، لان لو زودت عن كده ممكن اللي راكب العربية يعلي على الاخر يطير الصباية، فاحنا ركبنا ده معقول. انت ممكن تركب جيم 700 واط، بس اهم حاجة تراعي الحاجة اللي انت مركبها او شغال عليها. ما ينفعش تعلي على طول ولا تعلي مرة واحدة، كل ده يطير البازوكا او الجي ام. ده جي ام معقول يدي البز المظبوط للصباية او البازوكا الجبال. هي خلي بالكوا الحاجات دي، ما هي فعلا هي مش بازوكا اساسا، يعني هو بوكس اسطواني، لكن البازوكا فعلا حاجة تانية مش موجودة عندنا في مصر. خلينا في الجيم ده دلوقتي، جيم بلاك فاليوم 300 واط بالضمان لمدة سنة. كده احنا بنوصل الكهرباء، وقلنا بنجيب 7 متر سلك حجازي عشان ناخد في الاخر متر للارضي. والكهرباء هتلاقوني لفافها على بعضها كده على اساس ان ابقى معلم السلك، ان طبعا السلك هيبقى شبه بعضيه، فانت تعلم الموجب من السالب. انا كده وصلت الكهرباء اهي، كهرباء وارضي كده وصلوا. بعد كده الكابل الارسي، هبص المعقودة دي كهرباء اهي، والعادية اللي هي الارضي تبقى ايه، تبقى السالب. وبيبقى في الارسي وصلة صغيرة كده بنخليها باور انتنة اللي يقفل ويفتح مع الجهاز، باور انتنة كده. التلات سلوك بتوع الكهرباء وصلوا للجي ام. وطبعا تخلي بالك ان في وصلة ارسي في الجي ام 2 ارسي، واحدة ان واحدة اوت. تخلي بالك لان لو حطيت الارسي في الاوت طار الجي ام. خلي بالك ان انت تكون بتحط ايه في الان اهو. الاوت انا قافله اهو بالايه بالبلاستيكة، بلاستيكة محطوط عليه عشان محدش يغلط، قافلهم. لو في جي ام تاني عايز توصله ممكن تاخد منها. وادي البازوكا اهي اللي بدأت تختفي من السوق، الجبال 1000. هي طبعا الجبال 1300 اجمل من دي بكتير بصراحة في القوة، قد دي مرتين في الصوت. بس هي الناس ولفت على دي من زمان، في ناس بتحب تركبها لغاية دلوقتي. بازوكا جبال 1000، في منها 1300 اقوى منها النص، يعني اقوى منها مرة ونص. وخدنا بريدج اهو للبازوكا، بريدج تاخد من اول خانة واخر خانة، الموجب موجب والسالب سالب. نجرب الصوت كده بعد ما ركبنا الوصلات، نجرب كده الصوت.
وده الشكل النهائي بعد التقفيل. بيبقى جاي معاها حزمين بتقفلهم عشان البازوكة ما تجريش في الشنطة، يعني زي ما قلنا ده زي الاسطوانة فممكن تروح وتيجي كده. فاحنا هي بيجي معاها حزمين تربطهم بيها، وزي ما انتم شايفين الوضع اهو. الجيم يبقى في المخرج بتاع الهواء بتاع الصباية او البازوكة، عشان الهواء اللي يطلع يهوى الجيم. اشوفكم في فيديو جديد.